Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uislamu leo nakuletea dua maalum ambayo hii isome kila usiku wa Jumatatu kuamkia ya Jumapili kuamkia Jumatatu. Itikia hapo chini kwenye comment amin. Kila atakayesikiliza basi itikia amin hapo chini kwenye comment. Na inshallah dua hii ina faida 9. Ina faida 9. Faida ya kwanza, dua hii unamuomba Mwenyezi Mungu awatenze nguvu maadui wako, awadhalilishe maadui wako wawe dhalili kwako. Faida ya pili, dua hii unaomba hifadhi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye akuhifadhi. Faida ya tatu ya dua hii unaomba stara kwa Mwenyezi Mungu, zile aibu yako, mambo yako Mwenyezi Mungu yastiri. Hii faida ya tatu katika dua hii. Faida ya nne, dua hii unaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie riziki na kadhalika. Faida ya tano, dua hii unaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie afya iliyokuwa njema na kadhalika na kadhalika. Acha nisome, tutumie dakika hizi 5 tu zinatosha. Wewe itikia amin na isikilize kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ina faida kubwa sana kwa wewe Muislamu. Itikia amin tu. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Allahumma ya wadud, Allahumma ya wadud, Allahumma ya wadud, Allahumma ya wadud. Allahumma ya wadud, Allahumma ya wadud, Allahumma ya wadud. Ya dhal arshil majid, ya dhal arshil majid, ya dhal arshil majid. Ya mubdi'u ya mu'idu, ya mubdi'u ya mu'idu, ya mubdi'u ya mu'idu. Ya fa'alun lima yuridu, ya fa'alun lima yuridu. Ya fa'alun lima yuridu, ya fa'alun lima yuridu. Ya fa'alun lima yuridu, ya fa'alun lima yuridu. Ya fa'alun lima yuridu. يفعل لما يريد. يا مغيث أغثنا، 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 يا مغيث أغثنا يا ربي، يا مغيث أغثنا يا ربي. اللهم يا ودود، يا ودود، يا ودود، اللهم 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 يا ودود. يا ذا العرش المجيد، يا ذا العرش المجيد، يا ذا العرش المجيد. يا مبدئ يا معيد، يا مبدئ يا معيد، يا مبدئ يا معيد. يا فعال لما يريد، يا فعال لما يريد. يا مغيث أغثنا، يا مغيث أغثنا يا ربي. يا مغيث أغثنا، يا مغيث أغثنا يا ربي. يا مغيث أغثنا، يا مغيث أغثنا يا ربي. أكرمنا يا ربي، أكرمنا يا ربي، أكرمنا يا ربي. أكرمنا يا ربي، أكرمنا يا ربي. أرحمنا يا ربي، أرحمنا يا ربي. أرحمنا يا ربي، أرحمنا يا ربي. أسترنا يا ربي، أسترنا يا ربي. وفقنا يا ربي، وفقنا يا ربي. وفقنا يا ربي، وفقنا يا ربي. انصرنا يا ربي، انصرنا يا ربي. انصرنا يا ربي، انصرنا يا ربي. ارزقنا يا ربي، ارزقنا يا ربي. ارزقنا يا ربي، ارزقنا يا ربي. اشفعنا يا ربي، اشفعنا يا ربي. اشفعنا يا ربي، اشفعنا يا ربي. اشفعنا يا ربي، اشفعنا يا ربي. استرنا يا ربي، استرنا يا ربي. انصرنا يا ربي، انصرنا يا ربي، انصرنا يا ربي. انصرنا يا ربي، انصرنا يا ربي. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد، لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت. الحنان المنان، بديع السماوات والأرض، بديع السماوات والأرض، بديع السماوات والأرض، بديع السماوات والأرض. يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم. اللهم إننا أسألك بأن لك الحمد، لا إله إلا أنت، الحنان المنان، بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام. يا حي يا قيوم، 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 يا حي يا قيوم. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم. برحمتك استغيث، برحمتك استغيث، برحمتك استغيث، برحمتك استغيث، برحمتك استغيث، برحمتك استغيث. اللهم يا ودود، يا ودود، يا ودود، يا ودود. يا ذا العرش المجيد، يا ذا العرش المجيد، يا ذا العرش المجيد. يا ذا العرش المجيد، يا ذا العرش المجيد. يا مبدئ يا معيد، يا مبدئ يا معيد، يا مبدئ يا معيد. يا فعال لما يريد، يا فعال لما يريد، يا فعال لما يريد.
ya fa'alun lima yuridu, ya fa'alun lima yuridu, ya fa'alun lima yuridu, ya fa'alun lima yuridu. أغثنا أغثنا يا ربي، يا أغثنا يا ربي، أغثنا يا ربي، أغثنا يا ربي، يا مغيث أغثنا، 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 يا مغيث أغثنا يا ربي، يا مغيث أغثنا يا ربي، يا مغيث أغثنا يا ربي، ببركة القرآن العظيم بالقبول والتوفيق يا كريم يا كريم يا كريم يا كريم يا كريم يا كريم يا حي يا قيوم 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 برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. إن شاء الله kila loitikia amin, basi Mwenyezi Mungu amfungulie, Mwenyezi Mungu ampe yale ambayo kwamba anayohitajia, amfungulie mambo yake, amtatulie shida zake, na amwepushe na wadui ambao kwamba wanataka kumshambulia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.